هدول 12 صاروخ فيل نزلوا سوا، ظبطوها. الحمد لله من فضل الله، غير بالجرزه ما بناكل الفيل. كل 10 12 صاروخ فيل سوا عم ينزلوا علينا. هبطوها للابون. هاي بنايات الابون، هي الابون صارت رماد الابون. تعودنا كل يوم 100 صاروخ فيل قلنا من الصبح للمساء. هاي غير الفوزليكا، غير الهاون، غير كل شيء. هاي الدمار، ما تم ولا بيت صاغ بالابون، ولا بيت صاغ ما تم. هاي غير صواريخ الكلور، امبارح ركز علينا بصواريخ الكلور، بلش يضرب غازات سامة والحمد لله الله عم يلطف. الحمد لله رب العالمين، احسن شيء.